قصة امرأة عراقية. قصة حقيقية؟ قصة حقيقية، قصة امرأة عراقية لجندي في الحشد الشعبي. كانت تتمنى أن يعود ولدها شهيدا. زين. تتمنى أن يعود ولدها شهيدا لتتفاخر ما بين النساء وتقول أنا والدة الشهيد. زين. شاء القدر أن يعود ولدها سالما، فقالت له يا بني حدثني ماذا رأيت في المعركة؟ ومن أصدقائك استشهد ومن بقى على قيد الحياة؟ فأجابها عزرائيل. عزرائيل شاهد واقف ويحسب. عزرائيل شاهد. عزرائيل شاهد واقف ويحسب، أو عاف أرواحنا وظل يصفن ويكتب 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 لحد ما صاح ابن الملحة مالح موت، حتى على السواتر واقف معزب. الله الله. عزرائيل شاهد واقف ويحسب، وعاف أرواحنا وظل يصفن ويكتب الله لحد ما صاح ابن الملحة مالح موت، حتى على السواتر واقف معزب. يما ما بينا التصوب، ما بينا التصوب من قفاه معيوب. الله. بالعجل يهد بذن ما يرسل. أحو. من قد ما ثنين ركبنا فوق القاع واحدنا يرد لما يمتم حد. الله. من قد ما ثنين ركبنا فوق القاع واحدنا يرد لما يمتم حدد. ويما عندنا اللي يشتهق ماشي العلم فوقه. الله. واذا تخطيط تشيله براسها يشلب. يتقابل مخازر حقه بن جايوس اذا يخزر الليل المغرب يشيل. الله. وعندنا الخطب تفقه وحط بصبع زناد. ودز روحه بظرف لتشان ليها يحب. واستشهد وطبها يموت حتى يعيش. الله. الشمس عين النهار ونومها المغرب. الله. ويما انا خجلان منك صدري ما مصيوب. انا خجلان منك صدري ما مصيوب. ما هوست فوق جناستي ومذنب. بس هو علي، بس هو علي، وعلي المرت الجايه جيلك فوق متون ربيعتي ولا وجهك يغندب. بس هو علي المرت الجايه جيلك فوق متون ربيعتي ولا وجهك يغندب. وقبالك جناين كون تتباهين وتزفين ماي الحضن شف الحب. الله. وكل ما انذكر قوم على طول تكون صيح انا المعزبه نطت لب اللب. الله. مرت فتره بعد الالتحاق فرجع التحق. فالحجيه حنينه يعني الام العراقيه تدري بابنها من ما يرد، فطلعت وراه شمرت طاسه ماي، التفت درب روحه ما يرجع، رجع لها. الله. رجع لها قال لها هاي وصيه لجهالي، قل لهم وفى الرباط الشيله ومن قد حنانه اشتهى الصدر تشيره. الله. قابلها تشيله، قابلها وعزوبيته ما ردتها. وانطاها صدره وماتت بفشلتها. الله. ودلاها قلبه ما رضت تمشيله. قل لهم قل لهم وقل لهم ما رضى على الذله يبات. خوش. طش روحه والتم من جروح الحضرات. الله. صاحب علي وكبرت روحه باذان. وكانت ملامح وجهه كأنها القرآن. الله. والحرب رادت تخشع بترتيله، وقل لهم ابن الحشد راده وراح. الله. والعلم طاح وابن حط روحه جناح. الله الله. بملوحته وهيبه تقول لهم ابن الحشد راده وراح. والعلم طاح وابن حط روحه جناح. بملوحته وهيبه سماره يحلفون. قل لهم خافوا على موتي والنون. ابن المنية اشترى الطولة وليلة. الله. ابن المنية اشترى الطولة. الله. الله يسلمك. التوزيع والبث الشبكي الخادم حيدر هاجر.